زعلان منك. ليش؟ انا اعطيتك قنينه مي لتشرب، شربت وكبيتها بالطريق، طيب هيك بصير؟ اول شيء قيمي القنينه لان هذا الشيء غلط، صح؟ نسيت عشان اشيلها. لا غلط والله نسيت. النظافة، النظافة مو من الايمان؟ عارف والله نسيت. انا ما اعطيتك مي لتشرب؟ عارف. يلا. والله نسيت. ايه قيمة لشوف، يلا تعلم النظافة. دقيقة نشيلها سوا. قوم قوم حبيبي، قوم لك، قوم قوم، انا بشيلها سوا. تعلم، يلا برافو. استاذ عدنان، مو عدنان؟ اخوي اسمه عدنان وانا اسمي راتب. راتب، يا راتب، انا اعطيتك مي لتشرب، مو غلط تكبها بالطريق؟ وين بتكبها؟ بالزبالة. برافو عليك، واي شيء وين بتكبه؟ بالزبالة. هذا بلدنا ما بدك خاف عليه. اول شيء ليش ما لك بالمدرسة يا استاذ راتب ولا عدنان؟ راتب. راتب. أنا هون أشتغل وأشتغل وأدرس، بس أرجع من المدرسة. أنت عم تدرس؟ برافو، أنو صف أنت؟ صف ثاني. هلا بدي أسألك سؤال، 6 ضرب 6. 6 ضرب 6؟ إيه. طيب 5 ضرب 5. 5 ضرب 5 25. هاي أحلى 5000، ها؟ هاي بلشنا هلا، يلا. ما بدي محارم، خليها، هاي لأنك جاوبت، امسك. هاي 5000. أنت عم تعيل أهلك؟ يا عيني الحمد لله. برافو عليك. أنا وأخويا. لك يا عيني عليك. هلا بدي أسألك سؤال ثاني. ما هي مقسومة. لك ايه غيرها، ها؟ يسلم لي ربك، أي وحدة بدال منها، ماني منتبه لك. منيح؟ منيحة؟ برافو. هلا أهم شيء شو بتحافظ على نظافة شو؟ نظافة الشارع. نظافة حالك. بيتنا. كل شيء، كل شيء بتحافظ عليه. ليش هيك ايديك كمان؟ من الشغل؟ لك هي الايد بحبها الله والرسول. من ورا ايد بتشتغل، برافو عليك. من ورا الشغل. الله يعطيك الف عافية يا رب. من ورا الشغل. والله يا دون ناس ابطال، بسم الله عليهم. تتوسخ. بعدين تتوسخ. الله يحميك يا رب. بدك شيء، لازمك شيء يا استاذ راتب؟ مو يعطونا اياه ولد الكلب مليون موسخ ده. لك ليش هيك عم بتسبون؟ تكون يعطونا اياها وسخة. ايه عشان تتوسخ ايدينا. يستم... انت منين انت؟ من البوكمال. لك على عيني وراسي ابو البوكمال كلياتها. والله والنعم، والله والنعم. لا والله قاعد قاعد اخي قاعد، الله معك يا رب بالسلامة. الله يبعث لك احسن من الصفة. انا بدي اسالك سؤال، شو اسمك انت؟ عدنان راتب؟ راتب، استاذ راتب. مازالك هيك. هلا عليه كمان، هلا بتاخذ 5000. بيضة ونص بليرة ونص، 5 بيضات بقديش؟ 5 بيضات بقديش؟ ايه 5000. ليه؟ وين البيض؟ ليش ب 5000؟ قل لي. مو عندنا 5 بيضات. ايه البيضة ونص بليرة ونص. بيضة ونص بليرة. ايه 5 بيضات بقديش؟ 5 بيضات ب5 ليرة ونص، بيضة ونص بليرة ونص. ايه يعني 5 بيضات ب5. لك يستني ربك. وهي كمان صارت 25 عندي. هي للاستاذ الحمد لله. هدول لمين بتعطيهم هدول؟ اصرف للبيت، وفي بعضهم اعطي لاهلي مصروف للبيت قبل ما اروح على الشغل. يا عيني عليك، هدول بتعطيهم مصروف للاهل. قول لهم اليوم اشتغلت والله رزقني. 20 25. هذا الاستاذ راتب من خير عدنان. هذا الشاب انا اجمع الفلوس عند عمي، بس بعدين بس نوصلها البيت واخذها منه. تعطيهم لماما؟ اعطيهم الماما، اعطي نص الماما ونص مصروف ونص الي. لك والله هذا الانسان الشاطر، بسم الله عليه، يعني عم يدرس وعم يشتغل وعم بعيل اهله بنفس الوقت. الله يحميه يا رب. يلا بدك شيء؟ لا بدي غير سلامتك. الله يرضى عليك، انتبه على دراستك حبيبي. ايه الله يرضى عليك. يلا سلام.